احنا قوانيننا وتشريعاتنا تقادمت واهترأت ولم نعدلها ولم نصلحها. المجتمع التونسي 85 مش عام 25. كل من يتمتع به النشيط قاعد يتمتع به المتقاعد، باعتبار أن التشريعات تعتبر أن الجراية هي حق معيشي، اندروا فيتال، مش ممكن باش تمسه. تو الانتداب نوصل 33 34، تأخر زاد سن الانتداب هذاك، فما 10 سنوات مخسورة لصندوق الضمان الاجتماعي. أكثر التأمينات الاجتماعية اللي موجودة في تونس ترجع الفضل للجبهة الشعبية في فرنسا عام 36 37. معناتها احنا قانون قديم برشا، احنا أول بلد عربي تقريبا قانون الضمان الاجتماعي يرجع في تونس ل 1898. كنا في تونس نعيشوا 58 سنة المعدل، احنا اليوم في 73 و 74. دونك الناس ولات تعيش أكثر. أنه الصناديق الاجتماعية في فترة معينة تم استعمال أموالها في غير محلها. مش هذاك مهمة الضمان الاجتماعي، خرجناه على مهامه الأصلية اللي هو إسداء الجرايات، ودخلناه في مشمولة التحويلات الاجتماعية لترانسفير سوسيو والخدمات الاجتماعية باسم الدولة. اليوم احنا قدام وضعية صعبة من غير ما نخوفوا الناس، تتطلب إصلاحات هيكلية. الناس الكل، الأجيال الكل تضحي شوية. أول حاجة قبل ما نكون في الصناديق الاجتماعية، أنا درست علم اجتماع الشغل ودرست القانون الإداري، ومن بعد عملت دراسات في الانثروبولوجيا. هذاك التكوين الأساسي اللي هو المرجعية نتاعي، لأن مراش روحي خارج علم الاجتماع، معناتها مراش روحي حاجة أخرى. توا نأمن في دروس في الجامعة في التوسكي، معناتها علم اجتماع سياسي، وكان عندي اهتمامات سواء كانت ثقافية نقابية سياسية، معناتها مانيش محايد، عمري ما كنت محايد. بقى التجربة هذه توجت بأني عام 81 تخرجت من الجامعة، دخلت موظف في الصندوق الوطني للتقاعد والحياة الاجتماعية. في الوقت هذاك عدد الجامعيين كان نادر جدا، وكان فما اختيارات. انا في اسبوع دوب ما تخرجت بعثوا لي البنك وبعثت لي وزاره الماليه، مش نفس الشيء اللي نعيشوا فيه. دونك نحكي على محيط اجتماعي مغاير تماما. دخلت عملت تجربه دامت مده 37 سنه في الصندوق الوطني للتقاعد والحياه الاجتماعيه. كانت الجزء الكبير منها في العلاقات العامه، ريلاسيون بوبليك. من بعد نلقى روحي مندفع واختصيت في الموارد البشريه، باعتبار اني عندي مرجعيه نقابيه. دونك الاداره تلوج على حد اللي نجم يسهل التواصل مع النقابات. لقات الصوره في الهدي دحمان مفاوض ويفهم لو فون سانديكال. بعد ما ارتقيت كملت الكارير نتاعي، مشيت اول حاجه ملحق اجتماعي، وهذه تجربه مهمه، ملحق اجتماعي في دمشق. دونك نعرف سوريا ونعرف الشرق، نجم نكون من الناس اللي يفهموا حتى التطورات اللي موجوده تو. عشت التجربه ديك حلوه برشا، وغادي قريت الانثروبولوجي وعرفت المجتمعات الشرقيه. بعد رجعت للسي ان ار بي اس، جيت نومي معناتها مدير مركزي للجرايات والانخراط والاستخلاص والرصيد الوثائقي، اللي هي الكولون فيرتبرال دولا سي ان ار بي اس. كملت فيها تجربتي. بعد التجربه هذيك خرجت للتقاعد. انا مانيش من النوع اللي يركن للدار ولا يقعد راكح في الدار. شرفني الاتحاد العام التونسي للشغل أن استدعاني باش نكون خبير في قسم الدراسات وفي كل أقسام الاتحاد العام التونسي للشغل. بعدها هي معناتها عديت لي تيست ودخلت خبير في المحاكم في مادة الضمان الاجتماعي. نخدم توا كونجوانتومون معناتها سيسون دي بريستاسيون فيهم حتى تيتر بينيفول في الجامعة وفي الاتحاد العام التونسي للشغل، واختباراتي يكلفني بهم القاضي نتاع الضمان الاجتماعي للنظر في ملفات التقاضي والنزاعات في مادة الضمان الاجتماعي. هذا الباركور نتاعي. هو مشيت انا في منتديات حفظ الموضوع هذا، نقول لهم انا راني مساله المنظومات الضمان الاجتماعي، خاطر فما فرق ما بين منظومات الضمان الاجتماعي، مؤسسات الحمايه الاجتماعيه او والمنظومات الضمان الاجتماعي. منظومات الضمان الاجتماعي انا ما نحكيهاش في شكل كتاب، نحكيها في شكل خرافه، خاطر هي فيها كوتي هيستوريك سامباتيك، فيها منحى تاريخي ممتع الضمان الاجتماعي في تونس، باعتبار هي مكاسب جات بالتراكم
في تاريخ الإنسانية، لأن احنا ماناش معزولين على المحيط. احنا أكثر التأمينات الاجتماعية اللي موجودة في تونس ترجع الفضل للجبهة الشعبية في فرنسا عام 36 37. معناتها احنا قانون قديم برشا، احنا أول بلد عربي تقريبا قانون الضمان الاجتماعي يرجع في تونس ل 1898. معناتها وكانت فما قطاعات متحركه، كان قطاعات اللي تو نسميوه النقل، اللي كانوا هما الكرارتيه والبرد. وانا انا من عائله كرارتيه متاوه، معناتها كنا نخدموا الكريته والبرد لي دوكير، هذوك من اول اللي اسسوا نقابات، والنقابات اسست الضمان الاجتماعي. وزيد على ذاك كانت البريد والتعليم، كانوا تعملت منظومات خاصه شاركوا فيها معناتها تاسيس النقابات والاحزاب اللي كانت موجوده في الوقت هذاك، معناتها اثرت برشا على منظومه الضمان الاجتماعي. تطورت هالمنظومه هذه كي جات 56 بعد 20 مارس 56 حظي مجال الضمان الاجتماعي بعنايه فائقه من دوله الاستقلال. لا بروف انه عملوا مجلس الاحوال الشخصيه، عملوا الدستور، ثالث قانون هو قانون الضمان الاجتماعي في 59، وجاء مؤسس على اساس انه يكاد يكون مستنسخا على القانون الفرنسي، وكانت فيه تشريعات متقدمه حتى على المجتمع. وقعد هالقانون هذا في القطاع العام عام 59، في القطاع الخاص عام 64، معناتها السي ان ار بي اس عام 59 58 والسي ان اس اس في 64 65. وهذيك كانت الدوله الاجتماعيه اللي عملت اكثر التشريعات الاجتماعيه اللي قلت لك، مجله الاحوال الشخصيه والدستور قانون الضمان الاجتماعي. وتطورت الشكل، كانت هي الدوله هي اكبر مشغل، وكانت هي المخطط وغيره. تطورت منظومات الضمان الاجتماعي حتى لنوصلنا الى بدايه العجز ما بين الايرادات، واللي هي بالتجاره السهله ياسر. عندي فلوس ندخلها، عندي فلوس باش نصرفها، عندي ايرادات وعندي التزامات ليزونجاجمون في فتره معينه بمفعول الانتداب ومفعول معناتها حاله الشباب في اول سنوات الاستقلال، ومربوطه زاده بمؤشرات ايجابيه. راهو مثلا ارتفاع مؤمل الحياه عند الولاده ليسبيرونس دو في مؤشر هام. معناتها كنا في تونس نعيشوا 58 سنه المعدل، احنا اليوم في 73 و74، دونك الناس ولات تعيش اكثر. هذوما يخلي الصناديق الاجتماعيه عندها التزامات لدى التقاعد اكثر. مش كل ما يظهر في الانخرام التوازن المالي في الصناديق الاجتماعيه سلبي، شكون واضحين. تحسن المستوى الصحي، تحسن مؤشرات الولاده، هذوما يحسب على الجانب الايجابي. فما عوامل سلبيه، مثلا العوامل السلبيه هو انحسار الانتداب، قله الانتداب. فما فتره البوم اللي صار من 72 حتى كشي ل 79 80 صار بوم تاع طفره نتاع ريكروتمون تنتفع بها الصناديق الاجتماعيه، تكثر ايراداتها ويدخلوا في شباب عمرهم معدل الانتداب في الوقت هذاك 24 25. داكور، تو الانتداب نوصلوا 33 34، تاخر زاد سن الانتداب هذاك. فما 10 سنوات مخسوره لصندوق الضمان الاجتماعي. متفقين؟ هي الحكايه راهي سامبل، علاش قلت لك نحكيها في شكل خرافه ولا روايه، خير من نعقدوها ونرجعوها دي شيفر وحسابات وقوانين ومدري شنو. بدايه من 93 بدينا نلاحظوا في هيكل، في انخرام توازن ما بين الايرادات والمصاريف لاسباب موضوعيه، اللي هي كما قلت لك معناتها نقص في الانتدابات، اللي خلى المعدل العام للانتدابات. احنا في بدايه سنوات الاستقلال كنا 8.3 نخدموا على واحد انتريتي وصاحب جرايه انتريتي ولا ارمى. احنا اليوم ولينا في معادله صعبه، 2.3 يخدموا على صاحب جرايه، مع ارتفاع الجرايات 2.3 حتى باللابس بالستيل والورقه ما يخلصوش جرايه. دونك هذا سبب من الاسباب الموضوعيه. فما اسباب اخرى انه الصناديق الاجتماعيه في فتره معينه تم استعمال اموالها في غير محلها، مش في غير محلها الاجتماعي. هي ممكن فيها ادات خدمات اجتماعيه باسم الدوله، لكن خارج نطاقها. هي بنات مساكن اجتماعيه، اعطت قروض جامعيه وغيره. كي نحكي على قرض جامعي معناتها انا نعطي في قرض اللي واحد مش منخرط معي، نعطي على خاطر القرض باش نعطيه لولد المنخرط ولا
في الاصل ما عنديش معها علاقه. يعني الدوله اسست هذه دعامه الرعايه الصحيه للي ما عندهمش منظومه انخراط، مساعدات الجمعيات اللي لاهيه بالعجز صاحبي الاعاقه، هذا الكل يدخل في الخدمات الاجتماعيه، لكن ما يدخلش في الضمان الاجتماعي. مش هذاك مهمه الضمان الاجتماعي. خرجناه على مهامه الاصليه اللي هو إسداء الجرايات، ودخلناها في مشمولة التحويلات الاجتماعية لترانسفير سوسيو والخدمات الاجتماعية باسم الدولة. معناتها الدولة عمال تتخلى على الدعم نتاعها للمجتمع وتسند فيه المؤسسات الضمان الاجتماعي. في الحسبة في الأخر مع العوامل الموضوعية، مع العوامل السياسية، نحكي بالجهار، خلت الهوة ما بين الإيرادات والالتزامات ترتفع. وراو هذا شيء نبهنا عليه واحنا اطارات شابه عام 93 وكتبناه وقلنا راهو الدراسات الاكتواريه رانا ماشيين نحو فقدان التوازن المالي. يا ولدي ردوا بالكم، راهو جاء قانون 85 قانون الجرايات في القطاع العام 85/12 هو قانون سياسي بامتياز، اعطاه خدمات اجتماعيه في محيط نتاع محيط سياسي. في الوقت هذاك كان شكون يخلط للسلطه، داكورد. دونك تأدت خدمات اجتماعيه. هذاك علاش يسميوه التشريع في القطاع العام تشريع سخي، جينيرو. سي ان سيستيم جينيرو. بالحق هو في الوقت هذاك كان جينيرو لانه اكثر من الطموحات العاديه. خدم قانون على البيريكواسيون والتعديل الالي للجرايات، اليه من الاليات هذه اللي كانت في الوقت هذاك سبب باش معناتها انا اليوم نخرج للانتريت عام 64 تتزاد سلك، مثلا ناخذ سلك بوستاج باش ما نقولوش ديما المعلم فاكتور، ياخذ في ما كانش ياخذ في منحه نتاع مثلا ريسبونسابيلتي. احدثت المنحه عام 84، لكن اللي خرج عام 64 يتمتع بها باسم قانون التعديل الالي للجرايات الفصل 37 المشهور في القانون الجرايات. هذوما تقول لي هذا القطاع العام تسبب فيه، والقطاع الخاص بيه حتى هو يلاحظ نفس الاشكالات، لانه حتى هو باب الانتداب نقص الانفستيسمون. اون بليس دو سا فما في القطاع الخاص. في القطاع العام ما نجموش نعملوا فرود في الديكلاراسيون، في القطاع الخاص نجموا نعملوا فرود في الديكلاراسيون. انا وياك نتفقوا باش نخلصك زملاء، لكن نعملوا كونفونسيون ما بيناتنا باش لا انت تخسر لا انا نخسر، لهنا راهي مسؤوليه مشتركه ما بين الاجير والمؤجر. نديكلاريو على السميك، نديكلاريو على 600,000. دونك الصناديق الاجتماعيه قاعده تصرف في مصاريف باجر معدل وتقبض في مقابيض باجر تحت الحقيقي سو ديكلاري. هذه من الاسباب التهرب في دفع الضمان الاجتماعي. انا ونتفق انا والاجراء نتاعي ايش دخلنا في السي ان اس اس، تنعطيكم فلوسكم تحت الطاوله وتحت الحيط واختاونا من علاش يقصوا لك في 27% و23% انت خاسر وانا خاسر. دونك الوعي ما كانش موجود، الوعي المجتمعي ما كانش موجود على مخاطر عدم التصريح بالضمان الاجتماعي والا التصريح المنقوص. وهذا مع احداث الصندوق الوطني للتامين على المرض على 2004. وقت تعاملت الصندوق الوطني للتأمين على المرض في 2004 كان مرهون بشروط وبتوقعات معقولة أن نصلحوا منظومة الصحة العمومية، نصلحوا منظومة التداوي، نهيكلوا الخدمات الصحية. لكن هذا مالوريزمو ما صارش. دونك خلقنا صندوق عنده التزامات كبيره في القطاع العام وفي القطاع الخاص، باعتبار هو يلم الناس الكل كنام، يهم اللي يخدم في البريفي واللي يخدم في الببليك. زيد على هذاك تنامي السوق الموازيه. احنا تولينا 48% تقريبا تابع السوق السوداء اللي هما مش ديكلاري لا في السي ان اس اس ولا في السي ان ار بي اس. ونهار اللي يمرض ما باش يرمي يروح على السبيطار ولا غيره، معناتها هو تابع للمصاريف العموميه. دونك هذم الالتزامات مع تخلي التدريجي للدوله على دورها في المجال الاجتماعي والمجال الصحي. شكون تحمل المسؤوليه في هذا؟ اللي بركناه شكون؟ هي مؤسسات الضمان الاجتماعي. احنا تو كي نقولوا الشيفر الريال نتاع الديفيزيت يتفجعوا الناس الكل، مش لازم نقول خاطر شيفر كله سار. دونك وصلنا للوضعيه انه ولينا غير قادرين على الايفاء بالتزاماتنا، التزاماتنا الاصلانيه في الضمان الاجتماعي في السي ان اس اس وفي السي ان ار بي اس. خلينا من الكلام اللي هي تداوي. التزامنا الاصلاني هو اسداء الجرايات. احنا اصبحنا نعملوا في صندوق النفقه، نعملوا في الخدمات الاجتماعيه، نعطيو في قروض جامعيه، نعطيو في درشون، نكريو في ديار. المنظومه خرجناها على المسار الطبيعي واعطيناها خدمات اجتماعيه هي مشروعه للشعب التونسي، لكن مش مؤسسات الضمان الاجتماعي. عليها كان الدوله تاسس مؤسسات، تعمل مؤسسات مهتمه بالخدمات هذه. اما اثقال كاهل
مؤسسة الضمان الاجتماعي، زيد على أساس وزيد المعطى الديموغرافي اللي قلت لك قبيله راهو احنا ولينا مؤمل الحياة، زيد مع انحسار الانتدابات، ظاهر التابلو دو بور جدول القيادة ظاهر الأخر اللي احنا باش نوصل للديفيسيت، مع الإشارة إلى معطى أساسي ثاني أن احنا قوانيننا وتشريعاتنا تقادمت واهترأت ولم نعدلها ولم نصلحها. المجتمع التونسي 85 مش عام 25. القوانين هذايا مدى القانون نورمالمون 10 سنين ويتراجع هكا ولا؟ احنا عندنا قوانين من 64 ما تراجعتش، عندنا خدمات في الضمان الاجتماعي ترجع للاوامر عاليه معناتها دي دوكري بيليكو مخرجهم من البيت قبل 56 مازلنا نطبقوا فيهم في ماده الضمان الاجتماعي منحة عائليه ولا غيره. دونك هالترسانه القانونيه اهترأت، لم تعد تستجيب الى الحاجيات الماليه والحاجيات الاجتماعيه، وهو راه سبب موضوعيه هذه. احنا التاخير في اتخاذ القرارات الاصلاحيه المناسبه في الوقت المناسب. هكا كلمه مش وقته في الضمان الاجتماعي تمشيش، يا اما وقته يا اما مش وقته. هالتقادم هذا خلانا اليوم ما فماش اراده للاصلاح، ما فماش اراده لدى الطبقه الكل، راهو ليليت والكل ما نراوش فيها، نشوفوا فيها كان خدمات هكا نعملوا فزاعه راهو سي غدوه الجرايات مش باش تخرج، مش صحيح. لا ما فما حتى اختار، فما حتى اختار باعتبار انه ما زلنا احنا في دوله كفيل ومؤسسات الضمان الاجتماعي عندها التزامات يلزم تفي بها، تبقى احنا هذوما ما خوفوش الناس، فماش امكانيه نتاع انقطاع الجرايات سواء كان في القطاع العام ولا القطاع الخاص. لا بروف ان احنا هنا نكركروا ونجروا في الديفيسيت، قصيناش الجرايات في فتره معينه، ما تقصش شهريه حتى حد، بالعكس هما الزيادات قاعده تتزاد والجرايات قاعدة ترتفع، وكل من يتمتع به النشيط قاعد يتمتع به المتقاعد، باعتبار أن التشريعات تعتبر أن الجراية هي حق معيشي اندروا فيتال مش ممكن باش تمسه مهما كانت التزاماتك. داكوردو خاطريش احنا نرجع لحاجه ديك الصحه معناتها توكي نفقت بها نرجع بها، احنا راهو يعتبر النظام التوزيعي، احنا ماناش في نظام رسمله، احنا في نظام توزيعي قائم على الايرادات من المقتطعات على الاجير والمقتطعات على المؤجر، على اساس ان منظومه الضمان صندوق الضمان الاجتماعي مهما كانت الهيكله اونتروتر يلزمنا نعاودوا نهيكلوا قطاع الضمان الاجتماعي. ما عادش معقول باش نعمل صندوق للضمان الاجتماعي في القطاع الخاص، صندوق الضمان الاجتماعي في القطاع العام، نلموا الجرايات في صندوق موحد والخدمات الموازيه في خدمات موحد. احنا ماناش شعب كبير، احنا النمبر داخلي ما يفوتش 3 ملايين، علاش هالمؤسسات كبرى وخدامه يعمل لا ميسيون برينسيبال نتاعك سو دوبيري ولا دو سيرفير لي بونسيون، اعمل صندوق مركزي للجرايات وقرب الانظمه، خاطر ندخلوا في موضوع جديد، موضوع اخر. انت تو حكيت لي على الهدايا، موضوع مهم ما فماش فزاعه، دونك هذه نسكروا القوس هذايا يقعد. ايش يلزمنا نعملوا باش نحافظوا على ديمومه الخدمات وتقعد الخدمات دائمة وتتحسن استجابة إلى متطلبات الحياة وارتفاع معدل النفقات بالنسبة للعائلة ولا بالنسبة لصاحب الجراية، ولا ارتفاعات النفقات في القطاع الصحي، باش ما نشوفوش نهار من نهارات ان الكنام تولي عاجز على الدواء ولا تولي عاجز على الدياليز ولا تولي عاجز على السكانير ولا يلزمنا اون دوا اوبيري اصلاحات فورية. تو إعادة هيكلة مؤسسات الضمان الاجتماعي، دعم الاستخلاص بآليات التكنولوجية والاستثمار في المعرفة وفي الانفورماتيك. راه ما عادش ممكن باش نخدموا مانويال ولا باش نقولوا 20 مليار في اورديناتور في ياسر، مش ياسر، خاطر هذاك الضمانه الوحيده اللي باش نعملوا ديجيتاليزاسيون باش نعرفوا فلوسنا وين ماشيه. دونك هذا مهم. بخلاف هذايا رفع الدور الرقابه واحكام التصرف في الموارد. انا ما كي نقول احكام التصرف في الموارد باش كل فرنك ندخلوه يمشي في بقعته مع ضمان حقوق الناس الكل. اذا كان مش نعملوا اصلاحات اليوم، الاصلاحات يلزمنا نخرجوا من الشيما كلاسيك ونلوجوا على موارد جديده، لانه ماتيماتيكمون بالاحصائيات بالديموغرافيا بالعلوم الحديثه والقديمه
مش ممكن باش الايرادات يغطيوا النفقات. اش مازلنا نقعدوا في السيستم دي ريبارتيسيون لانه سيستم سوسيال يخدم الدوله الاجتماعيه، يخدم الاهداف الاجتماعيه، يخدم التكافل ما بين الاجيال وما بين الاسلاك وما بين الاختصاصات وما بين المؤسسات، لكن يكفل الحق العام في الضمان الاجتماعي، مع ان يلزمنا نلوجوا على ايرادات جديده. مثلا في بعض البلدان حطوا 1% من ايرادات النفط ولا من ايرادات البترول ولا الغاز، صوره من الصور. فما ناس زادوا في التيكي موديراتور نتاع الاوبيراتور دو تليفوني موبيل معناتها 100 فرنك ولا دار شنو. فما ناس عملوا تاكس خاصه، احنا عملنا تاكس معينه في عام 19 اللي هي الكونتريبيسيون بور لا سيكوريتي سوسيال. اول حاجه كان دون انتظارات الاصلاح، ثاني حاجه اثقلنا بها كاهل المضمون الاجتماعي وكاهل المؤجر. مش هذا الحل، لوجوا على اليات اصلاح استراتيجي، ما يلزمناش نصلحوا بالليقه. اليوم احنا قدام وضعيه صعبه من غير ما نخوفوا الناس، تتطلب اصلاحات هيكليه. الناس الكل الاجيال الكل تضحي شويه، تقرا حساب ديمومه المؤسسه، ديمومه المنظومه ومستقبلها، تقرا حساب الدفاع على الحقوق المكتسبه للمضمونين الاجتماعيين. لكن يلزمنا فتره تحولات وفتره انتقاليه اللي باش الخدمه هذيك انت في جيلك انت وفي الجيل الاخر وفي جيل اولادنا احنا تقعد خدمات الضمان الاجتماعي اللي هي مكسب تاريخي تتطور، وكل المكاسب هذيك ما يتمش التفريط فيها. لوجوا شيما واحد اخر. الذكاء البشري ما يعجزش على ايجاد حلول. المهم تكون عندنا اراده للاصلاح. انا كي نشوف اليوم جو بو مي بيرميتر باش نحكي بالجهار، انا كي نشوف مثلا اليوم الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي والصندوق الوطني للتامين على المرض عندهم 4 عام و4 شهور من غير رئيس مدير عام. انا مش يهمني المنصب نتاع الرئيس المدير العام، يهمني الصلاحيات نتاعو. مثلا الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي في حاله الاستخلاص ما عندوش الحق باش يبعث بطاقات جبر ولا بطاقات الزام، لانه ما يصححها كان رئيس مدير عام. عام و4 شهور ما فماش شكون يصحح. دونك هذوما حاجات ما شكون باش ياخذ، شكون باش يترأس مجلس اداره؟ ما رئيس مدير عام اللي هي مجلس الاداره في الاصل هو السلطه العليا، والرئيس المدير العام يعينه معناتها هو من مجلس الاداره معناتها بتفويض مجلس الاداره. احنا اليوم اذا كان ما فماش رئيس مدير عام معناتها عندنا مؤسسات مشلوله ديسفونكسيونيل، وهذايا مهم لانه شكون باش يعمل التخطيط الاستراتيجي؟ ما هو مجلس اداره. ولا اذا كان ما يكونوش عنده رئيس مجلس اداره مع جلالي السيد اللي تو معناتها المدير العام للضمان الاجتماعي المكلف بتسيير هذه المؤسستين، مي هذايا سيت اون شارج اون. هذا رئيس مدير عام يلزم يكون موجود في صندوق الضمان الاجتماعي، والحوكمه نتاع ونقضيوا على المهام المتنافره ما بين الصناديق الاجتماعيه وسلطه الاشراف اللي هي وزاره الاجتماعيه. ضروري ما نجمش من اكبر المؤسسات واخطر المؤسسات في تونس هي الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، ومن اهم المؤسسات هو الصندوق الوطني للتامين على المرض. هذا معنا زوز مؤسسات من غير مشرفين عليهم. انا نطرح السؤال وين ماشيين؟ ممكن انا ما نتفقش معك في حاجه، انا ما حاولتش فماش محاولات بالكل. انا نحكي على فكره الاصلاح باجراءات اصلاحيه استراتيجيه اللي تدوم اكثر من 20 و 30 سنه. هذوكم تعديلات دي ريفورمات سيتي با دي ريفورم. زيد شنو قعدنا هو في الاصلاح فما دو شوا اونتر دو توندونس. سامحني، انا نمشيو للبارامتريك الاجرائي، زيد في الاقتطاعات، زيد في وخر سن التقاعد. هذوما حاجات سهله باش يعملوا لك تهوئه مده 24 شهر 25 شهر ونرجعوا روبلوت. هذا اللي عملته الدوله، هذا لا اعتبره اصلاحا، هو تعديلات طفيفه لم تشمل الجوهر ولم تشمل الانظمه. ما خذتش اجراءات مستقبليه استراتيجيه اكتواريه معناتها اللي شارك فيها الديموغراف والسوسيولوج واللي داري والجوريست ودرا شنو والصحافي، وانتم جيلكم انتم اللي انتريسي بار سو ريجيم. هذا ما صارش، الحقيقه ما صارش. اخر اصلاح لنظام الضمان الاجتماعي هو 85. من 85 لتو نحسبوها قداش 40 عام ولا 40 عام صاروا بعدك الاجراءات الطفيفه المحدده في الزمن، لكن ما عندهاش مردود. وراه قلنا لهم من الاول راهم هذوما ما عندهمش مردود، راهم هذوما التهوئه نتاع 22 شهر اقل من عامين ونرجعوا احنا ما حسناش بهذا. انا راكي نحكي بالاصلاح يلزم يكون اصلاح استراتيجي بتشريك الشركاء الاجتماعيين واهل الاختصاص.
ضروري بادخال اصلاح منظومه الضمان الاجتماعي مش من مشمولات الدوله بركه، وانما من مشمولات الحوار الوطني ومؤسسات الدوله اللي هي معنيه بالحوار الاجتماعي. يلزمنا نعملوا كونسنسوس، هذا شيء يهم الاجراء، شيء يهم المؤجرين، شيء يهم المتقاعدين، شيء يهم درشو. ما يسالش كي نقعدوا على طاوله حوار ونستانسوا بالتجارب الدوليه، ماناش منغلقين. فما ديزيكسبيريونس في العالم ماشيين امورهم ماشيه، فما تعديلات صارت في العالم امورهم ماشيه، في البرازيل، في البيس سكونديناف، ولو اختلافاتنا المجتمعيه اما تو نلقاهم تو نسوهم، نجيبوهم وتو نسوهم، مش مشكل.